تحياتي أيمن، وشكرا كثير لانضمامك معنا بهذا الحوار. كبداية لهذا الحوار ممكن تكون عم تعرفنا عن نفسك أكثر؟ أيمن أبو نقطة من محافظة درعا، ناطق باسم مؤسسة تجمع أحرار خوراد الإعلامية. المؤسسة تعنى بنقل الأحداث الميدانية والتطورات والانتهاكات التي تحدث في مناطق الجنوب السوري. وهذه المؤسسة يعني تشكلت مع انطلاق الثورة السورية في هذه المنطقة ليتم رصد كافة التحركات، يعني على جميع الأصعدة، اجتماعيا، خدميا، عسكريا، ميدانيا. تمام، ميت أهلا وسهلا. شكرا كثير لك أيمن، شكرا لانضمامك معنا. أيمن، بوصفك ناشط في الجنوب السوري، كيف تصف لنا الوضع في جنوب سوريا في درعا والسويداء تحديدا؟ نعم، يعني إذا بدأنا بالوضع خلال 4 سنوات على اتفاقية التسوية في المنطقة الجنوبية، هذه التسوية التي رعاها المجتمع الدولي في هذه المنطقة الاستراتيجية من سوريا. نتحدث بالبداية عن محافظة السويداء. محافظة السويداء تعتبر خزان بشري كبير من أبنائها. تعرضت هذه المحافظة لاستفزازات من قبل أجهزة النظام الأمنية، تجنيد مجموعات محلية. إيران أيضا دخلت على الخط مرارا وتكرارا عن طريق ميليشيات الدفاع الوطني، ودعمت هذه الميليشيات بالمال والسلاح والبطاقات الأمنية، ليكون هناك خلال ال4 سنوات الماضية تغيير في السلوك والنهج، حيث باتت عمليات الخطف الممنهجة بين درعا والسويداء. هذا الأمر الذي أجج الفتن بين المحافظتين الجارتين بالحقيقة. عمليات الخطف والخطف المضاد ارتفعت وتيرتها بعد اتفاق التسوية. كان هناك عدة اجتماعات عشائرية لوجهاء من محافظة درعا ومحافظة السويداء، ويعني أصدروا عدة بيانات أدت هذه الاجتماعات العشائرية إلى التقليل من كمية عمليات الخطف على إثر ملاحقة هذه الميليشيات التي هي كانت مدعومة من شعبة المخابرات العسكرية. عدة قياديين من السويداء، منهم راجي فالحوط الذي تم مهاجمة مقراته في الآونة الأخيرة، وكان هناك إجماع من قبل الفصائل المقاتلة المحلية في السويداء على إنهاء ملف راجي فالحوط، وتم القضاء على مجموعته كاملة بين قتيل وأسير. أعتقد أن الأمور الآن في محافظة السويداء نوعا ما عادت إلى نصابها بالنسبة لأهالي المحافظة. النظام حاول مرارا وتكرارا الضغط على شبانها لكي يعني ينحازوا باتجاه الخدمة الإلزامية والاحتياطية، لكن كان هناك الرفض الشعبي من قبل أبناء محافظة السويداء. إيران هي الأخرى يعني حاولت أن يعني تستقطب هذه المجموعات المحلية لصالحها لتمرير تجارة المواد المخدرة محليا وتهريبها أيضا عبر الحدود. جندت إيران عشرات الشبكات، وكل شبكة يعني تحتوي على عشرات العناصر من أبناء هذه المنطقة، وتحديدا نتحدث عن قرية الشعاب وخربة عواد. هاتين القريتين الحدوديات مع الأردن، من هنا منفذ تهريب المواد المخدرة، وهنا موقع الاشتباكات التي تحدث بين الحين والآخر من قبل الجيش الأردني مع هذه الميليشيات المجندة من قبل إيران. إذا ما تحدثنا أيضا عن محافظة درعا خلال ال4 سنوات الماضية، نتحدث عن عدد كبير من الانتهاكات التي قامت بها قوات النظام والميليشيات الإيرانية في هذه المحافظة. خضعت المحافظة إلى عمليتي اتفاق تسوية، الأولى في تموز 2018 والثانية في أيلول 2021، على أعقاب العملية العسكرية قبل عام التي شنتها ميليشيات الفرقة الرابعة وميليشيا حزب الله وإيران في هذه المنطقة باتجاه أحياء مدينة درعا. نتحدث عن درعا البلد، طريق السد، المخيمات. تم حصار هذه المنطقة وقصفها بمختلف الصواريخ الثقيلة، صواريخ الأرض أرض وراجمات الصواريخ ومختلف أنواع الأسلحة، ما تسبب بنحو 40 شهيد مدني في هذه المنطقة، وعملية عسكرية كبيرة أدت بالنهاية إلى اتفاق تسوية جديد شملت معظم مدن وبلدات المحافظة. الواقع في محافظة درعا فلتان أمني، لا يكاد يمر يوم إلا ويستفيق أبناء المحافظة على عملية اغتيال ومحاولة اغتيال بحق قيادي سابق بفصائل المعارضة، عنصر سابق بفصائل المعارضة، المدنيين على اختلاف توجهاتهم، منهم المتعاونين مع أجهزة النظام، منهم الذين يعني
يعملون في قطاع البلديات، المجالس البلدية، وأيضا عمليات استهداف طالة أمناء حزب البعث المقربين من النظام. هناك أيضا استهدافات بحق ضباط وعناصر قوات النظام أيضا في محافظة درعا. يأتي ذلك الاستهدافات فيما يخص استهداف قوات النظام والضباط ردا على الانتهاكات التي يقومون بها. نتحدث عن نحو 2500 معتقل من أبناء محافظة درعا من بعد اتفاقية تموز 2018 موثقة لدينا بالأسماء في تجمع أحرار حوران. نتحدث أيضا عن نحو 1500 عملية ومحاولة اغتيال خلال ال4 سنوات الماضية. هذا الواقع الأمني السيء الذي عززته أجهزة النظام وإيران في هذه المحافظة يأتي بهدف إفراغ المنطقة من الفئة الشبابية. وكان هناك تسهيل يعني عن طريق شعبة مبنى الجوازات، وأعطوا منح لشعب التجنيد أن يتم هناك منح أذونات للمتخلفين عن الخدمة الإلزامية وإعطائهم أذونات سفر. وبطبيعة الحال غادر آلاف الشبان إلى دول الإمارات وإلى ليبيا ومنهم إلى أوروبا. يعني هذا الإفراغ كان متعمد كما أشرت من قبل إيران، هي تعليمات إيرانية لإفراغ المحافظة من الفئة الشبابية. والآن نحن مجددا هناك استفزازات جديدة من قبل النظام بحق مدينة طفس، مدينة في الريف الغربي تعدادها نحو 70,000 نسمة في هذه المنطقة، تحاصر اليوم من قبل قوات النظام والميليشيات الإيرانية التي الآن تستهدف هذه المنطقة بمختلف أنواع الأسلحة. تمام، شكرا لك أيمن، وشكرا لهي المعلومات القيمة اللي عم نرجع نستعيد فيها كثير تفاصيل عن درعا والسويداء. بالعودة إلى درعا تحديدا، ذكرت النظام السوري، ذكرت الفرقة الرابعة، ذكرت دور إيران في المنطقة. ماذا بشأن روسيا؟ كيف تصف دور روسيا في المنطقة في درعا تحديدا؟ نعم، بالنسبة لدور روسيا كان يعني بحسب اتفاقية التسوية في تموز 2018 يعني هم تحدثوا للمجتمع الدولي، يعني هم تحدثوا لهم أننا ضامنين لهذه الاتفاقية. لكن بعد التسوية حدثت عدة عمليات عسكرية من قبل النظام في محافظة درعا. لم يكن للروس إلا أنهم ماطلوا بهذه الاتفاقيات، ولم يكن لهم دور سوى التهدئة في النهاية. ولكن لم تستطع روسيا حتى اليوم بتقديري وبحسب اطلاعي، لم تتمكن روسيا من لجم هذه الميليشيات الإيرانية. كما يقال أن هناك يعني تضاد بين روسيا وإيران، لكن الذي يتضح لنا أن الجميع على طاولة واحدة، والجميع متفق على النيل من أبناء هذه المحافظة وإفراغها من شبابها، وأيضا إعادة النظام لقبضته الأمنية في المحافظة. ولذلك هي المحاولات متكررة. في الأول من آذار 2020 كان هناك عملية عسكرية باتجاه مدينة الصنمين، أنهت عدة مجموعات معارضة للنظام في هذه المنطقة. أيضا في العام يعني الذي تلاه كان هناك في أم باطنة بريف القنيطرة أيضا عملية تهجير لأبنائها. نتحدث أخيرا عن درعا البلد في العام الماضي وأحياء مدينة درعا، كان هناك تهجير أيضا وعملية عسكرية استمرت لنحو 90 يوم 3 أشهر. واليوم مجددا هناك حصار لمدينة طفس، وهناك تهديدات مماثلة مجددا إلى درعا البلد ومدينة جاسم. وأيضا مدينة مصر الشام معقل اللواء الثامن الذي كان مدعوما من قبل روسيا، واليوم يعني بعد تسويات أيلول 2021 باتت تبعية هذا اللواء إداريا إلى شعبة المخابرات العسكرية. هناك استفزازات أيضا من قبل الميليشيات الإيرانية من أبناء مدينة بصرة الذين كانوا متواجدين في مدينة بصرة وتم طردهم في معارك سابقة بالعام 2015 مع المقاتلين المعارضين في الجيش الحر. اليوم هناك يعني عمليات استفزاز من قبل الميليشيات الإيرانية باتجاه مدينة بصرة الشام لمحاولة إعادتهم إلى هذه المدينة. لكن دور الروس اليوم هو دور لم يكونوا ضامنين، إنما ساهموا ببعض الجزئيات التي أدت إلى تخفيض التوتر في هذه المنطقة. وإنما لم يتدخل الروس في عدة ملفات، منها ملف الاغتيالات، رغم إثبات أن النظام والمخابرات الجوية والأجهزة الأمنية إجمالا
قامت بتشكيل خلايا أمنية بمحافظة درعا للتخلص من قادة وفصائل المعارضة السابقين، وإحداث الفوضى الأمنية في هذه المنطقة بهدف إحكام السيطرة عليها بشكل أكبر. بالإضافة إلى ملف المعتقلين، لم يتدخل الروس في هذا الملف على الإطلاق، وأيضا عدة ملفات الخدمية وأمور أخرى تخص الواقع المحلي في هذه المحافظة. تمام أيمن، ذكرت بحديثك أنه النظام يريد بسط سيطرته الأمنية على درعا. هل هذا هو كل الهدف الذي يرغب النظام بتحقيقه في درعا، أم هناك أهداف أخرى؟ أو ربما يكون الهدف أقل من بسط السيطرة الأمنية، ممكن يكون هو إعادة مؤسسات الدولة، رفع علم الدولة السوري في المنطقة، أو العلم الأحمر كما يتم الرمز إليه. نعم، الذي يرنو ويهدف له النظام السوري من إطلاق هذه العمليات العسكرية المحدودة يعني على المناطق التي هي تعتبر خارج نطاق سيطرته، أشرت لكم بالبداية، هو إنهاء ملف القادة وعناصر المعارضة السابقين عن طريق إما اعتقالهم أو يعني اغتيالهم والتخلص منهم، لينهي النظام الحقبة الفصائلية التي يعني كانت ضمن فصائل الجيش الحر وفصائل المعارضة في محافظة درعا. هذا هو الهدف الرئيسي الذي عملت عليه أجهزة النظام والميليشيات الإيرانية خلال 4 سنوات ماضية في محافظة درعا. بالإضافة إلى ملفات أخرى، النظام يهدف إلى بسط سيطرته على جميع أنحاء محافظة درعا ضمن هذه المنطقة لتبرير أيضا مشاريع إيرانية في هذه المنطقة. هناك بيع وشراء عقارات، هناك شراء عقارات من شخصيات مدعومة من قبل إيران تقوم على شراء العقارات الآن في وسط حالة الفقر المستشرية في مناطق الجنوب السوري. نتحدث أيضا عن تجارة المواد المخدرة محليا، إغراق هذه المنطقة وإفساد الشبان في هذه المنطقة لتجنيدهم في صفوف هذه الميليشيات ليكونوا أيضا فيما بعد. وإيران تعمل على النفس الطويل من خلال ميليشيا حزب الله اللبناني والميليشيات الذين يأتون إلى المنطقة ويتنقلون بين الحين والآخر ويشرفون على تجارة هذه المواد المخدرة التي تعود لهم بملايين الدولارات. وبالتالي هذه الأموال يتم استخدامها كما أشرت للميليشيات المحلية ليقوموا باغتيال المعارضين للنظام وإيران، وأيضا تمرير هذه المشاريع باتجاه دول الجوار الأردن ودول الخليج العربي، كما تعلن الأردن عن إحباط عمليات تهريب المواد المخدرة. والأردن صرحت ووجهت الاتهامات إلى ميليشيات إيرانية، وتقف أيضا قوات محلية ضمن جيش النظام هي من تقوم بمساعدة الميليشيات الإيرانية عن طريق المخافر الحدودية على طول الحدود السورية الأردنية. بالعودة إلى سويداء، كيف يتورط النظام السوري في الاضطرابات والأحداث الأخيرة التي شهدتها مدينة سويداء؟ نعم، بالنسبة لمحافظة السويداء كما أشرت يعني النظام جند خلايا أمنية، مجموعات محلية في هذه المنطقة، تحديدا شعبة المخابرات العسكرية وعدة جهات أمنية قامت بتجنيد هؤلاء هذه المجموعات للقيام بإخضاع المحافظة للقبضة الأمنية مجددا من قبل النظام. هذه المحاولات كانت المتكررة لسكان محافظة السويداء قوبلت بتظاهرات قطع للطرقات من أبناء المحافظة. حتى هذه الميليشيات المحلية قامت باختطاف مدنيين من أبناء السويداء، آخرهم مقربين يعني من شيوخ العقل في محافظة السويداء. أدت هذه التوترات إلى قطع طريق السويداء دمشق من قبل أبناء المحافظة، ولاحقا أدى الأمر إلى أن قامت وأجمعت فصائل السويداء المحلية التي لا تتبع طبعا لأجهزة النظام الأمنية، قامت بالهجوم على مقرات راجف الحوط التابعة لشعبة المخابرات العسكرية وإنهاء هذه المجموعة بشكل كامل. بالإضافة إلى وأشاروا هم إلى يعني الوجود الإيراني، وأن إيران من خلال ميليشيات الدفاع الوطني ودعمها لعدة ميليشيات في محافظة السويداء تسعى إلى إحداث التوتر والفوضى الأمنية، لكن تماسك البنية الفصائلية وأبناء السويداء مع يعني الوجهاء من هذه المحافظة أدى إلى إنهاء وإحباط حتى الآن محاولات النظام وإيران المتكررة لإعادة القبضة الأمنية على رقاب الأهالي في محافظة السويداء. أيمن، حسب تعبيرك أنه ليس فقط النظام من يتورط في الأحداث في السويداء، إنما هناك إيران أيضا تسعى إلى السيطرة على السويداء، إعادة القبضة الأمني. برأيك هل ينتقم النظام أو إيران
كونه هي وصية على النظام السوري بطريقة أو بأخرى من أهل السويداء، من الشعب الموجود في السويداء، بسبب عدم أو رفض إرسال أبنائهم إلى الجيش والتورط في قتل السوريين؟ أكيد يعني هي إيران واضح تماما أهدافها بهذه المنطقة الاستراتيجية. آه، عن طريق تجنيد الخلايا إيران تحاول يعني إرغام أبناء المحافظة إلى أن ينخرطوا ضمن يعني صفوف ميليشياتها أو ميليشيات أيضا النظام. يعني هي مصلحة مشتركة يعني بين النظام وإيران، لكن إيران تسعى إلى هذه المنطقة الاستراتيجية لتمرير عدة مشاريع أهمها تجارة وترويج المواد المخدرة، والتي تعود بملايين الدولارات إلى ميليشياتها المحلية. هذا هو الشيء الرئيسي الذي تركز والذي ركزت عليه إيران خلال الأربع سنوات الماضية، ولا زالت مستمرة وتعمل على النفس الطويل من خلال الميليشيات التي تقوم على تجنيدها بشكل مستمر وإعطائهم السلاح والمال والبطاقات الأمنية لإحكام القبضة في هذه المنطقة. في ظل الأحداث الأخيرة اللي شهدتها سواء درعا أو السويداء، هل هناك موجات نزوح جديدة؟ هل هناك حالة نزوح من درعا إلى السويداء؟ هل هناك حالة نزوح من درعا إلى السويداء، أو بالعكس من السويداء إلى درعا، أو حالات نزوح أو حالات نزوح خارج المنطقة؟ نعم، الوضع يعني بين درعا والسويداء هناك يعني الأهالي الذين يعملون في مجال الزراعة يتوجهون يعني من درعا إلى السويداء وبالعكس، يعني بشكل طبيعي. يعني رغم هذه التوترات الأمنية التي تحدث يكون هناك تنقل وبيع للخضروات والفاكهة من البساتين الزراعية بين المحافظتين، وهذا بطبيعة الجارتين المحافظتين، والتواصل هناك مستمر يعني بين الأهالي، وهناك صلات قرابة ونسب أيضا. لكن حركات النزوح عندما تتوتر الأمور بين المحافظتين يكون هناك تنسيق على مستوى الفصائل المقاتلة الخارجة عن نطاق نظام الأسد والميليشيات الإيرانية. يكون هناك تنسيق يعني بين المحافظتين، وهناك فزعات متكررة. منها إحدى الحوادث قبل عدة أشهر قام النظام باعتقال شابة من أبناء درعا البلد. كان هناك فزعة من محافظة السويداء قاموا بالهجوم على إحدى المقرات الأمنية التابعة للمخابرات الجوية فزعة ونصرة لهذه الشابة التي قام النظام باعتقالها، إلى أن خرجت لاحقا. وهذا هو الترابط الوثيق يعني بين المحافظتين، بين درعا والسويداء. تمام، شكرا كثير لك ايمن. بالعوده لموضوع النازحين، اليوم عم نحكي عن نازحين عم ينزحوا داخليا وعم بيروحوا باتجاه او نزوح داخلي بين السويداء ودرعا، او ضمن السويداء او ضمن درعا. هل هناك في نزوح خارج المنطقه، على سبيل المثال نزوح من درعا والسويداء باتجاه مناطق سيطره النظام السوري، او نزوح من درعا والسويداء باتجاه الشقيقه الاردن؟ بالنسبة للنزوح من بعد اتفاقية التسوية 2018 وحتى اليوم خلال الأربع سنوات الماضية، عندما كانت تحدث التوترات في محافظة درعا، لا يعني الأردن لم تفتح أبوابها بالنسبة ل يعني خروج النازحين، ونحن نتحدث عند حدوث التوترات العسكرية. وإنما كانت هناك اتفاقيات. أساسا النظام كان يمنع أي أحد من التوجه يعني إلى المناطق. كان هناك اتفاقيات مع لجان التفاوض واللجان المركزية، وتم إخراج عدد من الحافلات باتجاه الشمال السوري. وهذا الأمر الذي كان يعني يشدد عليه ضباط النظام، أن يكون هناك خروج من يرغب بالتهجير والنزوح باتجاه مناطق الشمال السوري الخارج عن سيطرة النظام. هذا كان ضمن الاتفاقيات التي تعقد بين لجان التفاوض والنظام، وهذا ما كان يشدد عليه ضباط النظام. ايمن، بفهم منك انه حتى في حاله التوترات العسكريه، اذا كان بعض الاهالي انه بيرغبوا بالانتقال لمناطق سيطره النظام السوري لا يسمح بذلك، ويشترط خروجا الى مناطق شمال السوري الخارجه عن سيطره النظام. بالعوده يعني الى حافلات التهجير التي خرجت من درعا البلد، كان العدد العام الماضي نحو 80 شخص، معظمهم من النساء والأطفال، ومعظمهم أيضا هم أرادوا الخروج ذاتيا. النظام وضع قوائم وهو أراد تهجير مقاتلين سابقين في المعارضة. أعتقد وأنا بحسب متابعتي كان هناك خروج لعدد من هؤلاء العناصر والقادة، لكن من تلقاء أنفسهم من ذات أنفسهم. ولكن النظام وضع قوائم. هناك مدنيين كثر، نساء، أطفال، خرجوا بهذه الحافلات والنظام لم يمانع ذلك.
فيما يخص حافلة أم باطنة أيضا كانت يعني تقل نحو 150 شخص، عوائل مدنيين أيضا مقاتلين سابقين هم خرجوا من تلقاء أنفسهم، وبعضهم النظام شدد على خروجهم. ومدينة الصنمين 23 شخص جميعهم من المقاتلين السابقين، وهي المجموعة المعارضة التي اشتبكت مع النظام في الأول من آذار من العام 2020. ايمن، هون يعني احنا عم نحكي على عمليات تهجير قسري خصوصا في الاشخاص اللي اجبرهم النظام على الانتقال الى الشمال السوري. بدي اركز على نقطه النازحين. هل يمكن اليوم اشخاص من درعا انه ينزحوا باتجاه مناطق ثانيه مسيطر عليها النظام السوري، او لا النظام السوري ما بيسمح حصرا اما داخل مناطق درعا اللي هي خارجه عن سيطرته بشكل جزئي، او باتجاه الشمال السوري؟ الآن بالنسبة للجنوب السوري يعتبر كليا تحت سيطرة النظام السوري، كون يعني هناك يعني إحكام للسيطرة عن طريق يعني عشرات الحواجز، نحو 140 حاجز ونقطة عسكرية للنظام بين مدن وبلدات محافظة درعا. من أراد عندما يشن النظام عمل عسكري باتجاه منطقة معينة ويجبر الأشخاص محددين على الخروج، يعني الأمر متفاوت، لكن المدنيين لا ينزحون باتجاه مناطق سيطرة النظام الفعلية. وهنا يعني المدنيون يتوجهون إلى الشمال السوري الخارج عن سيطرة النظام، في حال كان هناك طبعا تم التوصل إلى اتفاق لخروج حافلات تهجير قسري باتجاه الشمال السوري المحرر. لكن النظام بكل تأكيد لا يسمح لهؤلاء الأشخاص أن يخرجوا باتجاه مناطق سيطرته الفعلية. هناك مناطق نعم ضمن محافظة درعا خارجة عن سيطرة النظام بشكل جزئي، بعض المدن بشكل كلي، لكن نحن نتحدث عن الجنوب بشكل كامل هو مسيطر عليه من قبل النظام والميليشيات الإيرانية، كما أشرت عن طريق الحواجز العسكرية المتواجدة والمنتشرة بين المدن والبلدات. وهذا يعني أحد البنود التي لم تنفذ من قبل طرف النظام، أن يتم سحب الحواجز العسكرية وإعادة قوات النظام إلى ثكنات العسكرية. لم يتم الالتزام بهذا البند، وهو كان بندا مفصليا أدى إلى حدوث توترات بمحافظة درعا. حتى المجتمع الدولي بعد انتهاء العملية العسكرية في درعا البلد صيف العام 2021 أجبر الدول العربية، أجبرت ميليشيات الفرقة الرابعة وأجبرت النظام على إخراج وإنهاء ملف ميليشيات الفرقة الرابعة المدعومة من قبل إيران من الجنوب السوري. وخرجت يعني ميليشيات الفرقة الرابعة من هذه المنطقة بشكل كامل، لم يعد لهم تواجد سوى بعض الخلايا الأمنية التي يقومون من خلالها على اغتيال المعارضين بهذه المحافظة. أيمن، في ظل الظروف الحالية في سوريا، هل تعتقد أنه عودة النازحين السوريين آمنة؟ غير آمنة أبدا. عمليات الاعتقال مستمرة، عمليات الاغتيال، الواقع الأمني سيء. نحن وأنا ابن محافظة درعا أتحدث عن هذه المنطقة الجنوبية، يعني لا يكاد يمر يوم إلا هناك عمليات اعتقال، هناك عمليات اغتيال. والعمليات الاغتيال لم تعد تشمل المقاتلين المعارضين، هناك يعني عمليات تصفية محددة أيضا، يعني لإشعال وخلق المشاكل العشائرية، يعني والنظام يهدف إلى أن يكون هناك يعني هذه المشاكل بين العشائر بمحافظة درعا لإشغال الناس بأنفسهم. وهذا يعني عمل عليه النظام طوال الأربع سنوات الماضية، تغذية المشاكل العشائرية ضمن مناطق الجنوب السوري، كما حدث في طفس مؤخرا، قام بتعزيز وتغذية هذه المشاكل بين العشائر ضمن هذه المدينة. ولذلك يعني العودة للنازحين اللاجئين خارج سوريا، عودتهم إلى مناطق سيطرة النظام غير آمنة كليا. وأشرت لك حادثة الشابة من بيت الأبازيد من درعا البلد عندما عادت من لبنان لتقديم امتحانات جامعية في جامعة دمشق فرع درعا، قامت المخابرات الجوية باعتقالها لأسبوع كامل، حتى كان هناك وساطات من لجان التفاوض، وقد تم إطلاق سراحها خلال أسبوع من احتجازها لدى المخابرات الجوية بدمشق. شكرا كثير أيمن، شكرا كثير لوجودك معنا في هاي المقابلة. وإذا حابب شيء تضيفه وتوجه رسالة، كونه حاليا أنت موجود بمناطق درعا، المناطق الخارجة جزئيا عن سيطرة النظام السوري أو الميليشيات الإيرانية المتواجدة في المنطقة، إذا حابب توجه أي رسالة إلى المجتمع الدولي من خلال هاي المنصة. نعم، بداية بتشكركم أكيد على اللقاء وعلى المقابلة، ويعني الله يعطيكم ألف عافية. بالنسبة لي يعني الرسائل اللي بوجهها أبناء
محافظة درعا للمجتمع الدولي. هاي المنطقة الجنوبية، المنطقة الاستراتيجية اللي أبنائها خرجوا يعني بمطالب محقة وعادلة، يعني الآن هم يعانون من 4 سنوات لحرب اغتيالات أمنية تطال أبنائهم على جميع انتماءاتهم وتوجهاتهم الموالية والمعارضة. هذه المنطقة يحدث بها تغيير ديموغرافي ممنهج من قبل ميليشيات إيران. النظام يحاول إعادة تأهيل نفسه عن طريق السيطرة الفعلية وإحكام القبضة الأمنية على رقاب الأهالي، وهذا ما يزيد التوترات بشكل مستمر. الروس لم يكونوا بيوم من الأيام ضامنين لاتفاق التسوية. ما نراه هو وقوف ومساندة الروس إلى جانب النظام وإيران في عملهم ضمن مناطق الجنوب السوري، وذلك لتمرير المشروع الإيراني بهذه المنطقة و يعني التغيير الديموغرافي، تثبيت مشروع إيران للتغيير الديموغرافي بهذه المنطقة وتبديل السكان المحليين ويعني تهجير ما يمكن تهجيره من أبناء هذه المحافظة والتخلص من كل من يعارض ويقف حجر عثرة أمام مشروع إيران والنظام بهذه المنطقة. لذلك يتوجب على المجتمع الدولي، ونحن هنا نتحدث أن الخطر الذي يعني تسعى وأن إيران تقوم على يعني هدفها ليس فقط الجنوب السوري، هناك تهديدات تخص الأمن الوطني الأردني، وهناك أيضا تهديد من خلال تجارة المخدرات إلى الدول العربية والمجتمع الدولي برمته. ولذلك ينبغي أن يكون هناك مساندة لأهالي محافظة درعا وأبنائها للجم هذه الميليشيات وإنهاء وجودها من هذه المنطقة كليا، لتنعم هذه المنطقة بالاستقرار والسلام، ويعني وضع النظام عند حدوده لكل الانتهاكات التي يقوم بها، وعندها يكون هناك عودة فعلية للاجئين من خارج البلاد عندما تستقر الأمور ضمن هذه المنطقة. لكن نحن نتحدث الآن ضمن الوضع الحالي، هو وضع في غاية المعاناة وفي غاية الألم بالنسبة لأهالي المنطقة. في حال بقاء النظام السوري والميليشيات الإيرانية ضمن هذه المنطقة، الأمور تتجه إلى التعقيد والتعقيد ويعني الفوضى الأمنية الكبيرة في هذه المنطقة. شكرا كثير أيمن، شكرا لوجودك معنا بهذه المقابلة. نتمنى السلام لك ولكل أهلنا بدرعا والأمان والحرية والخلاص من النظام السوري والميليشيات الإيرانية الموجودة. الله يعطيك ألف عافية. شكرا لكم، يعطيك ألف عافية. شكرا شكرا كثير.